السلام عليكم، ازول في الاول، مرحبا بكم معنا toujours في قناة المحبوبه، قناة المشهوره، قناة اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم كل جمعه فيها ال week-end. اليوم رانا كما يقولوا رانا week-end، كل جمعه راه فيها les surprises. جمعه رانا مفتوحين، هذا ال surprise راح يكون spécial للناس اللي راهم يجوا كل جمعه. كل جمعه رانا هنايا، حنايا اثاث الثقه، محل اثاث الثقه، حاضرين معكم. اليوم راح نوريكم les chambres تاع moins de 15 millions، 15 مليون، قل من 15 مليون. ال chambre نبدا لكم بال chambre يوزاسيف، راح نعطيكم بالاسماوات، حاجة ما شاء الله. يوزاسيف 3 portes plus، حاب يقول يوزاسيف هذه كانت كاينه في 4 portes وكانت كاينه في 3 portes، pour le moment disponible 3 portes اللي راهي ب 11 مليون و800. le bois، bois rouge première، حاجة ما شاء الله، 11 مليون و800، ونزيدوا نساعدوكم ونوصلوها لكم ونركبوها لكم. المفاجاة انه راح نولوا نساعدوكم، راح نتهلاو في les clients كامل تاوعنا. زيد تبعني، هذه la chambre اللي فيها 3 portes، حاجة ما شاء الله bien finie، راهي مشهوره، راهي معروفه، والناس اللي شراوها بالبركة عليهم. حاجة اللي يقولوا عليها bien finie، فيها اربع دفات، اربع طاجيرات منا، اربع طاجيرات منا، وعندك dressing وين تعلق القش مع طاجيره. هذه ال chambre الاولى. راه عندنا plusieurs chambres اللي قل من 15 مليون. ال chambre الثانية اللي اسمها لارا، ال chambre لارا هذه اللي راهي كما يقول لك محبوبه الجماهير، حاجة شابه، 12 مليون و800، حاجة ما شاء الله. la coiffeuse ديالها هاي ليك، حاجة شابه مخدومة كامل en bois rouge، la finition بلا ما نقول لكم، toujours رايه ترك، حاجة ما شاء الله. نروحوا لل chambre ميليسا، هذه 12، هذه 11 مليون و800، قلنا لكم ونساعدوكم ونتهلاو فيكم. chambre ميليسا اللي راهي ب 14 مليون و800 مع النقل والتركيب، ونزيدو نتهلاو فيكم. ارواحوا اثاث الثقه، اثاث الثقة راهي toujours هنا باش تخدمكم، باش تفرحكم، ناس الغرب، ناس الشرق، ناس الوسط، ناس الصحراء، مرحبا بكم toujours عندنا في محلات اثاث الثقه. عندنا la chambre اللي كما يقولوا قنبلة الموسم، قنبلة تاع 2021، la chambre موندوزا 4 portes، حاجة ما شاء الله، la couleur wengé اللي راهي ب 13 مليون و800 مع النقل والتركيب جميع الولايات، تصل توصل لعندك. ارواح منا لازم نوريكم la chambre اللي معروفة جولد، فيها 3 portes وفيها 4 portes. pour le moment كاينه 4 portes، 3 portes كما يقولوا راهي طيب، راهي توجد، حاجة اللي ما شاء الله، la finition décor ما شاء الله، la coiffeuse تاعها خدمناها moderne، فيها 4 portes، كي يقولوا 4 portes ماهيش قال كبيرة كبيرة كبيره، حاجة اللي مخدومة bien finie، اربع دفات منا، اربع دفات منا، وعندك دفة هنايا مع dressing وين تعلق المراقش تاعها. ال chambre ازميرالدا، ازميرالدا اللي مخدومة style importation. plusieurs clients جاوني اليوم الخميس هذه ان شاء الله، وان شاء الله الجمعة اللي ان شاء الله كما نقولوا toujours بالجمعة، نقول لكم toujours صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. الف تحية كما يقول لك المشاهد الكريم. ال chambre هذه اللي راهي ب 13 مليون و800 مع النقل والتركيب، la coiffeuse ديالها هاي ليك، حاجة bien finie، حاجة bien finie، حاجة ما شاء الله، la finition décor تشري، حاجة style. الان المراة تقدر تشوف روحها كاملة ومكموله من هنايا. وعندك هنايا tiroir secret، اللي ما عارفش يقول لك هذا بلي بصح هو tiroir secret. نولي la chambre arabesque، la chambre arabesque هذه اللي رانا محدودية في السلعة، ما بقاتناش منها، حاجة ما شاء الله، 11 مليون و800 مع النقل والتركيب، واصله وراكبه لعين المكان، اتصل توصل عندك. ما نخلي لك قلمه، ما نخلي سوق راس، ما نخلي تبسه، ما نخلي عنابه، ما نخلي قسنطينه، ما نخلي تلمسان، ما نخلي وهران، ما نخلي مغنيه، ما نخلي مشريه، ما نخلي حتى بلاصة، حتى من توغورت، ناس غوات غردايه، مرحبا بكم عندنا toujours في اثاث الثقه. ال chambre اللي راهي دايرة ال buzz الساموراي اللي راهي محدودة في السلعة، راه ما بقاتلناش، الاخر ما يلحقش، حنا نقولوا الاخر ما يلحقش. ساموراي في la couleur wengé 14 800 مع النقل والتركيب. لمعلوماتك، لمعلومات الجميع، انه من العنابه وكون تشوف شحال يدوها لك تنقصها من السعر تاعها، تلقى ال chambre صدقني غير راح تسوى عندك 11 مليون. زيد تبعني، عندنا ال chambre تاع هذيك la coiffeuse ديالها. هاي la coiffeuse ديالها خدمناها style T، حاجة ما شاء الله. La finition décor، تقدر دير deux bouquets تاع de fleurs من هنايا تاع النوار، حاجة اللي كيما يقول لك تحبها المراة الجزائريه. ارابيسك هاي ليك la coiffeuse تاع الارابيسك تاع 11 مليون و800. الله غالب، راكم تشوفوا حنايا رانا هنايا باش نخدموكم حاجة ما شاء الله. Toujours رايه ترك، عندك l'avant تاع اللي toujours رانا كاع نديرهم ب les pieds، حاجة ما شاء الله. اتصل توصل لعندك. نروحوا نشوفوا من الجهة اللي من هنا. هذا الثقة راهي هنايا toujours في خدمتكم، toujours باش تفرحكم. و le même temps راكم في الجوله تاعنا راكم تشوفوا. La coiffeuse تاع يوزارسيف. هذه تاع يوزارسيف plus، حاجة ما شاء الله. La finition décor، واللي يشري نزيدوا له هديه من عندنا تلفازه. قص رابك انا قص. مرحبا بكم. نولي لهنايا la chambre هذه اللي راهي دايرة succès كبير، 14 مليون و800، حاجة ما شاء الله bien finie. راهي ما بقاش، بقات لنا كيما يقولوا حبه الاخرى ونزيدو نديرو لكم سومه تهبل. Modèle diamant noir. Diamant noir. عندنا هذه ثاني، هاي لك la coiffeuse ديالها، la coiffeuse تاعها الله يبارك، بلا ما نقول لكم راهي la finition تاعها ديكور ما شاء الله. عندك هنايا باب الطاجيره تاعها ما شاء الله. ال chambre هذه بيزو 10 ملايين و800. هذه هي المفاجاة، 10 ملايين و800 راهي عاود ولات اليوم 10 ملايين و800 مع النقل والتركيب. La finition تاعها قدامكم، la finition تاعها حاجة ما شاء الله. داروا لها ثلاث دفات بالوسع، حاب يقول تلفت القش ما شاء الله. خدموا لها البيبان تاعها بال fumé، حاجة كيما يقول في ال classé. وعندك هنا كامل بلا saison مع toujours les chambres ديالنا toujours حاجة ما شاء الله. حاب ندير معكم جولة على برا خفيفة ونخدم معكم toujours في محلات اثاث الثقه. رانا هنايا بالجمعة فاتحين، le seul اللي بقى فاتح في كيما يقول لك نحن الاصل والباقي تقليد في القليعه. Toujours اثاث الثقة حنا اللي رانا فاتحين. راهي الساعة راهي فاتت كيما يقولوا راهي في 7 وشي ومازلنا فاتحين. Le seul اللي بقات السلعة تاعو مفتوحه، حاب يقول الحانوت تاعو مفتوح. La finition هاي قدامكم، الحوانت كامل مغلوقين. حنا toujours رانا هنايا قاعدين على جالكم en cas واحد retard ولا عفسه. المهم في الختام نشكر الجمهور، نشكر كاع جميع المتابعين الاوفياء تاعنا. كثر خيركم، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا، اتصلوا بينا بالجمعة رانا نخدموا على جالكم. سلام.